عليكم خوتي؟ ان شاء الله تكونوا ملاح لا سونتي بيان ان شاء الله. اليوم خوتي جينا في موضوع جديد اللي هو لا لتر اكسبليكاتيف، باسكو شتو غاشي بزاف يحكي على لا لتر هذه ما يعرفش يكتبها، او بما تسمى كما سميوها دي فوا لا لتر موتيفاسيون. بون خوتي هذه لا لتر والله غير مهمه بزاف في الدوسي تاع الفيزا، كيفاه تكتبها كيفاه ديطايها، باسكو روماركيت خوتي في كندا هنا لا لتر كي يحكمها يكرهها مليح، سما شت بزاف لي زيتيديون هكذا كيدفعوا ولا يديروا نفس لا لتر، يبدل غير الاسم ولا فيليال اللي يقرا فيها ويدفع من بعد يقول لك ما طونيش. بون خوتي لا لتر والله غير مهمه، لا لتر موتيفاسيون هذه لازم تكون مختلفه وكل واحد واش يكتب فيها. بون الورقه خوتي هذه تكون بون دير اون لتر ما ديباسيش ورقه ونص، ما تكون خفيفه ظريفه بيان، تحط واش عندك، واش قريت، الاسم تاعك، لي غارون تاعك، الهدف تاعك على جاي لكندا، واش على خيار اليونيفرسيتي هذه في كندا، الاهداف تاعك. والاهداف تاعك خوتي من بعد كي باسكو دي موتيف وديري فيه يقولوا لهم كي ما برهنتناش باللي راح تكيتي من بعد كندا كي تخلص لي زيتيد، سما يشك فيك باللي راح تقعد هنا في كندا من بعد ما تكمل لي زيتيد تاعك. علاه؟ باسكو في لا لتر موتيفاسيون ما شرحت لهمش مليح، باسكو هما ديريكتومون كي يفتح الدوسي يبدا بها بلا لتر، يشوف لادميسيون سياكي يروح لا لتر، ومن بعد يروح للدوسي تاع الدراهم لي غارون وغونفلومون دو كونت. على هذه تلقاو بزاف لي ريفيو. بون خاوتي لا لتر كل واحد واش عنده لي كاباسيتي تاعو يحطهم تما في لا لتر، تكون مختلفه على لي لتر الاخرين، كل واحد كيفاه يكتبها. بون لا لتر مع الاول خاوتي تكون باغ اكزومبل جي لونور، جو سوي ليتيديون، لا فيليار، جي ان باكالوريا ولا ميتريز وهكذا خوتي. ومن بعد زيد تشرح لهم على جاي لكندا، واش خيرت، واش حاب باغ اكزومبل حاب دير اون اكسبيريونس هنا ولا. ابري زيد تحكي لهم على لي غارون تاعك، الدراهم شكون عطالك، شو راح يضمن فيك والسلام خوتي. كاين حوايج بيان سور زيد تحكي عليهم. بون هادي لا لتر خوتي اكتبوها سامبل، ما تخربط فيها ما والو، باسكو كاين ناس يديروا 5 وركات 3 وركات. بون خوتي هذه هي لا لتر، هذا تاكم غير صفحه وحده، مي تقدروا ديروا حتى 2 صفحات، 2 صفحات ديجا بزاف، ديروا صفحه ونص برك. المهم خوتي هذه هو الشكل تاع لا لتر تاع كندا. بون يجي هكذا، بون لي لتر يشبهوا لبعض على كل حال، مي لا لتر تاع كندا تجي هكذا. بون لا دات خوتي على ضربات، نون برينون لادريس، الايميل تاعك، نيميرو التليفون، برينون خوتي تعودو ديرو هكذا باغ اكزومبل سمير. وهادي خوتي غير ما كان له في لا لتر هادي تكتبو ديريكتومون سمير باغ اكزومبل. بون تبدا بلو نون بيان سور. بون عطيتكم خوتي 3 سوجي هنايا، يحب يخير لا لتر دو موتيفاسيون اي كونديداتور، لا لتر اكسبليكاتيف، دوموند دو بيرمي ديتيد ولا دوموند دو بيرمي دو طرافاي. المهم كل واحد واش يخير. بون بيرمي طرافاي خوتي نوتر سوجي. Mesdames et messieurs, j'ai l'honneur et le privilège de venir m'adresser respectueusement à votre honneur afin de vous demander de bien vouloir examiner la possibilité de m'accorder un visa d'études en vue de suivre le programme de baccalauréat. خوتي par exemple هنايا كيما انا عندي الباكالوريا، كل واحد واش يحط ميتريز ولا ليسونس ولا لا فيليال تاعك بيان سور كونطابيليتي. باغ اكزومبل انا عندي هنايا سيونس كونطابل ا لونيفرسيتي اللي قبلتك لا طاسك لادميسيون تاعك لي كام ولا ريموسكي ولا pour une durée d'études de
de 4 ans ou 2 ans. Par exemple, le maîtrise ou le baccalauréat 4 ans, maîtrise 2 ans. المهم نكملو. بون تيتيلار دار ديبلوم بكالوريا اون جيستيون. بون خاوتي باك ولا ميتريز درت الخدمة هكذا باش تفهمو شوية. Baccalauréat en gestion économique. Je suis actuellement étudiant à l'université d'Al Ibrahim. Je souhaite désormais poursuivre mes études au Canada afin d'acquérir la formation en sciences comptables requise de tout professionnel œuvrant dans le secteur de la comptabilité publique que dans celui de la comptabilité de gestion. بون خاوتي هادو لي باراغراف خاوتي كل واحد كيف يكتبهم. انا درت لكم على واش تحكيو مواضيع لي بيان في دو كندا لي بوت بور فوني او كندا. بون لي بيان في خاوتي او كندا دو كندا. باغ اكزومبل تحكي واش علاه خيرت كندا بالتحديد، على خيرت لينيفرسيتي دو كندا. باغ اكزومبل تقول بلي les universités de Canada il a un bon classement mondial. هذه هي خوتي. par exemple les diplômes canadiens il existe dans mon pays Algérie ولا Maroc ولا Tunisie. لي بيت خوتي هذا تعرفوا ديروه بيان سور. par exemple حاب نديها ليكسبيريونس هنايا في كندا pour améliorer mes connaissances. و بيان سور خاوتي تحكيو باللي كي تخلص باغ اكزومبل الدبلوم تاعك باغ اكزومبل ابخي دو فينير لو ديبلوم ترجع باغ اكزومبل لبلادك باش تخدم بالدبلوم هذاك. هادي خاوتي باش تيفيتيو او موا ما يعطيوكمش الريفي دو كيتي لو تيريتوار. هادي كي يقرا الدوسي تاعك وتقنعو بيان سور راح يعطيلك الفيزا اوفيسيال. بون خاوتي لي ديتاي دو كونت تحكي على لي ديتاي دو كونت ديالك شحال حطيت فيه. لي غارون تاعك تحكي غير على دو غارون باغ اكزومبل باباك ولا يماك ولا خالك وعمك. المهم خاوتي تحكي على دو غارون ما ديباسيش دو غارون في لا لتر. لي ديتاي دو كونت بانكار باغ اكزومبل تقول بلي عندي 30000 اورو ليكيفالون دو 33000 دولار. المهم خاوتي بون هادو لي دو باراغراف مع الاخر هادو واش مهمين بزاف. En espérant que tout est utile pour une analyse favorable à nos requêtes. Nous restons à votre entière disposition pour toute demande d'information complémentaire. وهادو في لي لاتر كامل هنايا نتمنى شغليكم لك الطلب تاعك هذا ما كان. بون لانتيريسي هنايا دير ان سيناتور هنايا ولا خاوتي جيت دير الاسم تاعك باسكو الاسم تاعك فريمون صعيب عليك كيما ديالنا هنايا. نون برينون خاوتي هنايا شغل يعتبر هذا ان سيناتور ولا دير لانتيريسي دير ان سيناتور هنايا هذا ما كان. هذه هي لا لتر خاوتي. ان شاء الله تكونوا فهمتوا شويه. تهلاو في رواحكم والسلام.